السلام عليكم. ازيكم؟ عاملين ايه؟ النهاردة هنتكلم على موضوع يهم الأمهات كلهم، وخصوصا الحوامل منهم. ايه هو الموضوع؟ الصيام للحامل بيضر الجنين ولا ما بيضروش؟ بصوا يا جماعة، عشان أريح قلبكم من الأول، إن معظم الدراسات أثبتت عدم وجود أي آثار سلبية لصيام الأم على صحتها أو على وزن الجنين ونموه لو كان الحمل طبيعي، لأن الحامل اللي بتتمتع بصحة جيدة وما بتعانيش من أي أمراض زي السكري أو الكلى أو أي حاجة ممكن تصوم كأنها سيدة عادية غير حامل، مفيش أي مشكلة. ليه بقى؟ لأن طول فترة الصيام مفيش ضرر على الجنين. الجنين بيوصله الغذاء بتاعه عن طريق دم الأم، بغض النظر بقى إن كانت الأم في حالة صيام أو لأ. خلاص، بيوصله عن طريق إيه؟ مخازن جسمها. بتخرج من المخازن دي مواد أساسية لازمة عشان تنمو الجنين، وبتمر عبر الإيه؟ المشيمة، وبسهولة جدا، وبياخد كل احتياجاته كاملة. يبقى الجنين بيتغذى على حساب الأم. وفي حالة الصيام بتكون الأم وهي صايمة، ربنا عز وجل، يا سلام على عظمة ربنا وجماله لهذا المخلوق الضعيف، إن بيرزقه وهو في بطن أمه. جسم الأم بيبدأ بتخزين بعض الدهون الاحتياطية في جسمها أول ما يبتدي الحمل. ليه؟ عشان تكون مخزون للجنين ده. والحامل بشكل فسيولوجي وطبيعي بتكتسب عبارة عن 3 ل 4 كيلو جرام إضافي من وزنها، وهي عبارة عن دهون احتياطية ملهاش علاقة خالص بوزن الجنين. يبقى طول فترة الصيام اللي هي 18 ساعة لو حتى كمان أكتر مفيش أي ضرر على الجنين. طيب، إنه لو أنا عايزة أدي بقى نصايح عشان نحافظ على الجنين ده، تعملي إيه؟ لو الحامل قادرة على الصيام وما يحصلش ليها أي أعراض زي دوخة، هبوط في الضغط أو السكر، فإن المشكلة بس هي الشعور بالجوع، يبقى مش مشكلة خالص، ممكن تروح الصيام وتكمله ومفيش خوف أبدا على الجنين، وتتناول وجبتين رئيسيتين يعني متوازنتين في الايه في المحتوى الغذائي بتاعها في الفطار والسحور، بحيث ان هي تاخد ايه؟ سعرات حراريه حلوه، مثلا من 800 ل 900 وحده حراريه. فبقول لها اشربي سوائل وتناولي فاكهه بكميات كافيه، وعلى مدار الوقت، مش كلها بعد الفطار او بعد السحور، لا، على مدار الوقت بتاع الفطار كله. وايه؟ وتاخدي ما تاخريش وجبه السحور، لا، يعني تاخديها بدري شويه وتزودي كميه البروتين اللي انت بتاخديها. وما تخرجيش بقى من المنزل في النهار لو كان في ارتفاع في درجه الحراره، وخدي قسط وافر من الراحه والنوم خلال ساعات النهار علشان تحافظي على ان ايه؟ ما تشعريش بالعطش. فاهمين يا جماعه؟ طب تعالوا بقى نشوف تأثير صيام الحامل على الجنين. 75% من الحوامل حوالين العالم ده كله مالهم بقى يا جماعة؟ بيصوموا رمضان. يعني في ايه؟ ناس كتيرة هي بتصوم رمضان، ويمكن للحامل انها تفطر في شهر رمضان لو كانت هي ضعيفة مثلا، او عندها عبء على جسمها، او ايه، او ان هي الدكتور بتاعها قال لها كده. لكن 75% بيصوموا فعلا، والدراسات اثبتت ان مفيش اي تأثير على صحة الطفل ووزنه وطوله عند الولادة. فيعني انا بقول لو انت قادرة كملي على خير ان شاء الله. وقرار الاصلا والاول طبعا للطبيب بتاعك اللي هو ايه؟ بيعمل لك متابعة. ولو صمتي طبعا لازم متابعة دورية اثناء الحمل، علشان ايه؟ نتأكد ان انت الحمد لله ما عندكيش انيميا، ما عندكيش اي حاجة. وانصحك كمان بانك تقللي استهلاكك من المشروبات زي الكافيين، لان ده بيعمل صداع في فترة الصيام. ولو هتاخدي كوباية واحدة بس. ومحاولة تخفيض عدد ساعات العمل في رمضان، ممكن تاخدي اجازة. وايه، ويعني ما تتعبيش نفسك خصوصا في اليوم اللي يبقى فيه حر. وما تتردديش في الفطار لو حسيتي بأي هبوط او فقدان الوزن، او ان البول بقى غامق، يبقى كل ده محتاجة ايه؟ جسمك سوائل. ولو تكررت اصابتك بالصداع
برضو ممكن طبعا تفطري عادي، يعني مفيش اي مشكلة، وتراقبي حركة طفلك علشان هي اللي بتدل على صحة الطفل. ودي كانت معلومات سريعة على ان الموضوع دوت كان اكيد هيهمك وانتي عايزة تصومي، وربنا معاكي وتكملي على خير. واستنوني في موضوع تاني ان شاء الله علشان افيدكم بيه. والسلام عليكم ورحمة الله.